السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أبو أحمد، مركز كندا لفحص وبرمجة السيارات بالكمبيوتر. اليوم عندنا موضوع مهم اللي هو لما بيكون عندنا الكود بي 0300 اللي هو misfiring cylinder problem، خطأ في السلندرات، بيكون في خطأ في إحدى السلندرات أو بالسلندرات كاملة بشكل عام. وجود مثل هذا الكود يؤدي إلى اختلال في عمل المحرك، وجود مثل هذا الكود يؤدي إلى خلل في عمل المحرك وأدائه. بنلاحظ فيه اهتزاز وارتجاء ورجة قوية بالماتور، ضعف في سحب السيارة، ضعف في عزم السيارة وسحبها، ضعف بيكون ملحوظ ومبين وواضح. أيضا يوجد مزيد من صرف البنزين، يوجد مزيد من صرف الوقود، الآن لمعرفة حل مثل هذا المشكلة لازم نعرف الأسباب. إذا يوجد أسباب لوجود المسفير. إذا هو المسفير يعني إخفاق وعدم العمل بشكل صحيح اللي هو في السلندرات، اللي هو بشكل عام أعطاني الكود بي 0300. إذا كان عندنا بي 0301 بيكون مسفير على سلندر رقم 1، 302 بيكون في سلندر 2، 303 بيكون مسفير على سلندر رقم 3، 304 بيكون في عندنا على سلندر رقم 4. إذا وجود مثل هذا الكود إذا كان محدد عندنا هون، إحنا مثلا الكمبيوتر أعطاك اللي هو البي 0301 معناته وجود مسفير على سلندر رقم 1. الآن بنبلش بسلندر رقم 1 لحل هذه المشكلة. أول إشي الآن عندك فحص الكويل والتأكد من أن الكويل شغال 100% ولا يوجد أي تهريب خارجي إلى الشرارة. إذا كان الكويل 100%، الآن ننتقل إلى المرحلة الثانية اللي هي فحص البواجي. فحص البواجي مرات يا اخوان بتكون البوجيه جديده وتوبك مركبها من الشركه، في مرات بتكون اخطاء مصنعيه بالبواجي، وتم مر علي سلافه انه البواجي بيكون فيها اخطاء مصنعيه وبيعطي المسفير، يعني بنبدل البوجيه اليوم بنرجع بنرد نبدلها بعد 3 ايام، نفس البوجيه اللي كانت جديده قبل 3 ايام، الان البوجيه صارت في حاله تلف، عطت مسفير. مرات بيقول لك بدلنا البواجي وصار في عندي رجه بالماتور، ارجع شيك على البواجي، ارجع تاكد من البواجي. إذا فحصت الكويل وفحصنا البواجي، أمور تمام. 3 التأكد من البخاخ. لنعتبر انه عندنا مشكلة احنا اللي هو البي 0301. اذا المشكلة عندنا في سلندر رقم 1. اذا السلندر رقم 1 نيجي على سلندر رقم 1 نفحص الكويل تمام 100%، نرجع نفحص البوجية تمام 100%. الان نفحص البخاخ وجوده 100% على لمبة الإشارة معطي والأمور تمام، وفي بنزين واصل على البوجية، بتفك البوجية في عليها بنزين، معناته البخاخ بيكون أموره تمام. الآن عندنا رابعا وجود خطأ في نفس السلندر. طبعا الكمبيوتر لما يكون في اخطاء ميكانيكيه يا اخوان، الكمبيوتر ما بيقدر يكشف لك خطا بالسياره كماتور ميكانيك، ما بيقدر يطلع لك يقول لك انه في مثلا رنج مكسور، او اما انه في صباب بنفس، او انه في صباب معلق، ما بيبين. انت الان هون بدورك بدك تجيب ساعه فحص الضغط. لازم الكل يكون عنده زي هاي ساعه ضغط، ساعه فحص للضغط. الان مشان تقطع الشك باليقين، الآن بدك ساعة فحص مثل هاي تركب مكان البوجية وتعمل دقة سلف للسيارة، وبنشوف الضغط اللي لازم يطلع عندنا ضغط تقريبا حسب سعة الماتور، كل سيارة تختلف عن الأخرى. في عندنا سيارات بيكون الضغط تبعها 120 بي اس اي،
بيكون في مرات 160 بي اس اي حسب حجم الماتور. وبتلاحظ انه المؤشر الساعة لما تشغل ما ينزل، يعني لما نشغل زي ما احنا مشاهدين ويعطيك قراءة ما يرجع ينزل الا هو المؤشر. اذا كان في نزل المؤشر باتجاه الصفر اعرف انه الان في عندك تنفيس بالراس او مشكلة بكسكيت الراس او مشكلة بنفس الراس. خامسا في عندنا خطأ بيكون اللي هو في نظام الكتالايزر. اذا كان في على السيارة اللي هو دبة البيئة اللي هو الكتالايزر، التأكد من انه فاتح الكتالايزر، التأكد من وضع الكتالايزر. لانه اذا صار في تسكير بالكتالايزر عندنا العادم ما راح يطلع مزبوط من البلفات اللي هي تبعات العادم، راح يظل في منه جزء بالماتور يؤدي الى اختلال في عمل الماتور، وبالنتيجه راح يعطينا المسفير ويكون السبب من الكتالايزر انه كان عندنا مسكر. الان الكتالايزر بدك تفحصه، بتشغل السياره بتعطي دعسه بنزين لضوجان 3 وبتلاحظ الهواء اللي خارج من الاكزوست من العادم يكون الضغط تبعه مناسب للدعسه اللي انت دعستها. اذا كان مناسب بحيث انك تقدر حسب الدعسه اللي دعسناها بناء عليه بتقدر تعتمد انه الكتالايزر فيه فتح او انه فيه تسكير، او بتودي الكتالايزر عند فني تبع اكزوست يتاكد لك من وجود عدم وجود تسكير في الكتالايزر مشان ترتاح وامورك تكون تمام التمام. الان طرق فحص الكويل، احيانا مرات انت بدك تيجي تفحص الكويل مثلا اعطانا مسفير على رقم واحد، مسفير رقم واحد. الان فك انت كويل رقم واحد بدله برقم اثنين، نيجي نبدل الكويل رقم واحد يا اخوان، انطانا المسفير على رقم واحد مثلا. الان عندنا مسفير ديتكتد سلندر رقم نمبر 1، نيجي على سلندر رقم 1 نيجي نشيل الكويل رقم واحد نحطه على اثنين، نبدل الكويل رقم واحد على رقم اثنين. الان نرجع نشغل السياره ونعمل فحص من اول لجديد. اذا رجع اعطاني المسفير على رقم اثنين وراح عن رقم واحد لانك انت بدلت كويل رقم اثنين بواحد والمسفير كان عندنا على واحد. الان لما ننطانا مسفير على اثنين معناته الكويل هيك معطل 100%. انت الان مشكلتك انحلت بسرعه، بتبدل الكويل امورك تمام التمام. لما نتبدل الكويل، الان بدلت الكويل حطيته على سلندر رقم اثنين ورجع انطاك سلندر رقم واحد مسفير، اذا الكويل اللي بدلته انت ما فيه شيء، الكويل سليم 100%. الان بدك تفحص البوجيه، بدك تتاكد من البخاخ رقم واحد، بدك تشوف الصبابات هون مشان نشوف الراس اذا في تنفيس ولا لا، وزي ما حكينا بتفحصوا على ساعه الضغط ببين معك الكومبريشن تبع البستون نفسه، بناء عليه انت بتحدد اذا كان في شيء بالكاسكيت او ما في شيء بالكاسكيت. احيانا مرات بتفك البوجيه بيكون في على راس البوجيه توالي او بقايا سائل التبريد اللي هو الماء بتكون نازله من كاسكيت الراس على البوجيه، بصير راس البوجيه من فوق يعطي على اصفر. يعني بتفك الاربع بواجي، كل البواجي بيكون لونهن الثلاثه بيكون لونهن 100% جايات وحرقات تمام التمام، لكن في بوجيه بتلاقي في عليها لون اصفر زي لون تقريبا اللي بيطلع من الروديتر اللي بيكون فيه تسكير مرات، اللي هو اعرف انه بيكون في مي نازل على البوجيه من الراس. وبتلاقي انه السياره احيانا كل فتره والثانيه بتصير في عندك تزويد ميه بشكل كبير. لما يكون في تزويد مي بشكل كبير بدك تتاكد من هاي الامور وتفحص الروديتر وتفحص اللي هو روديتر الدفايه اللي احيانا بيؤدي الى تسريب للميه خارج المحرك. بالنهاية الآن بتمنى من الجميع إنه يا إخوان يستفاد من الفيديو وعمل مشاركة للفيديو، واللي عجبه الفيديو يحط لايك، واللي ما عجبه الفيديو كمان يحط ديسلايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي استفسارات يا إخوان اتركوها بالتعليقات، أحيانا مرات بنشغل والله ما بشوف التعليقات، سامحونا بالأمور هاي.